مرحبا بكم على Aphrodite Store spécial pour la vente des produits américains authentiques. Il a pris tout ça, il faut plus d'informations, les prix, les couleurs, أي information على هاد لي برودوي اللي هما ميك اب اوريجينال. بقاو معايا في هاد لا فيديو. نبداو باول برودوي معنا اليوم اللي هما هاد لي فوسيل من عند لا مارك ارديل. كيجيو هكا 4 ديال لي بيغ، plusieurs références, plusieurs tailles, plusieurs formes. كيف ما كتشوفوا كيبانوا فريمون ناتوريل في الابليكاسيون ديالهم للعين، كيبانوا ناتوريل و ممكن تستعمليهم بلوزيور فاسي مع ماسكارا. هذه ماسكارا مسيو بيك دو شي لانكوم. هاد الماسكارا هذه معروف على انها كتطول الرموش 12 فوا، ماشي غير الطول مي ميم لو فوليوم، يعني كيكونوا كتار زعما كيف كتشوفوا في لا فوتو. هاد لو كيت هذا كيجيو فيه باش دانسيك الكبيره والصغيره، هانتوما كيف كتشوفوا الكبيره والصغيره ديالها. هاد لو كيت كيتسمى توايس دو سيكس دو شي تو فيست. كيجيو فيه بجوج بهم، ممكن الكبيره كتستعمليها في العادي في الميكاب ديالك، والصغيره تهزيها معاك باش تقادي بها دي روتوش. راه كتشوفوا حتى هي الريزولطات ديالها زوينه بزاف. جوست ابري 3 كوش دابليكاسيون ريغاردي الريزولطا. هاد الماسكارا هادي معروفه، زعما كلشي كيشكرها، كلشي كيستعملها. اللي كيبغي شي حاجه دو بون كاليتي للعينين، ما كتاديش العينين، كتعطي ريزولطا سور بلاص، هاد الماسكارا هي لو ميور شوا بور فو. كتشوفوا كيكون عندها ليفي ديال الفوز لاشيز ديال لي فوسيل، و كتكبر فريمون، كطول وكتكثر من الرموش. ريغاردي حتى الرموش اللي لتحت حتى هما ريزولطا واعره بزاف. فوالا باش دانتكس ممكن تاخذوا لو كيت ديال الكبيره والصغيره، وممكن تاخذوا غير الصغيره او لا غير الكبيره. نبقى مع العينين ديما، ولكن هاد المره طلعوا الحجبان. الوغ هاد لو كيت هذا ماشي ان كيت، كيجي كل واحد بوحدو. هاد البرو كونتور برو هذا اسهل طريقه ممكن تصوبي بها حجبانك دون مانيير بارفيت، اي جو دي بيان بارفيت. علاش؟ حقاش فيه هو 4 en 1 داير كوم ستيلو، فيه 4 ديال لي كولور ممكن تستعمليهم باش كتقادي بهم الحجبان. انا كيجي هكا، كتكون فيه واحد الورقه لداخل و بدي نكسبليكي لابليكاسيون. هانتوما كيف كتشوفوا كيجي هكا ان ستيلو هكا فيه 4 كولور. الوغ هاد لو ستيلو هذا هاد لي كولور شنو كيدار بهم؟ الوغ بحال مثلا هنايا في هاد الدرجه هادي اللي عندي عندنا جوج غامقين وجوج مارون وجوج نقولوا باج اوف وايت. الوغ هاد الغامقين هما اللي كتعمروا بهم الحجبان، كديروا بهم هكا للداخل، يعني اللي غامق بزاف هو اللي كيتعمر به هاد لا زون هادي. علاش؟ هنا هي كتكون ديجا ناتورالمون كتكون هنا لا بارتي لا بلو فونسي اللي كتكون في الحاجب. باغ كونطخ هاد لا كولور اللي هي مارون مي لا بلو كلير هي اللي كتستعمل غير هنا في القدام ديال الحجبان باش كيبان لي في ناتوريل وما كيبانوش حادين، ما كتبانش ديك النظره حاده بزاف، كيبان فريمون ناتوريل وكيبانوا مقادين مزيانين بزاف. الوغ لي دو زوطخ كولور اللي هما بيج، واحد كيتقادوا بهم الحجبان من برا هنا من الفوق باش كتقادوا بهم بحال كتنظفوه من برا، و لو كاتريام بحال ان هايلايتر كيدار في هاد لابارتي ديال الحاجب من هنايا باش كيبان بوكو بلو ديفيني. الوغ هاد لو برو كونتور برو كيجي بيان سور من عند بينيفيت، كاين فيه 3 ديال الدرجات. هذا هو اللي كيكون فاتح بزاف، لابو كتكون فاتحه
والحجبان كيكونوا اللون ديالهم غامقين. هنا كتكون لابو لا كولور ديال لابو ديالك متوسطه و دايره الحجبان ديالك اون كولور مارون هكا فاتحه. باغ كونطخ هنا بور البنات اللي سمرات و حجبانهم غامقين، فوالا ها هما كيجيو فوالا الشيدز كاملين. هذا هو الفاتح، هذا متوسط، وهذا هو الغامق. فوالا هادو هما لي ريزولطا ديالو. ان اوتر برودوي كاين هاد المره جامع ما بين الحجبان و العينين. كاين فيه هذا كيجي كوم ان ستيلو، فيه ستان لولو فيه الفوق والتحت في دو كوتي. فيه هاد لو كوتي هذا ديال الماسكارا، وفيه ان اوتر كوتي ديال واحد لو برودوي ان جيل اللي كيتحط يدار على الحاجب باش كيخليه ثابت اكثر. هاد الليكيد هذا واتر بروف، و باش زوين ان هاد لو برودوي ديال الحجبان ما كيسدش المسام، يعني كيخلي الحجبان كيتنفسوا. دونك مع ليوتيليزاسيون ما تغيسكيش ان الحجبان ديالك يطيحوا، الشعر ديال الحجبان يطيحوا. هذا هو اللي زوين في هذا البرودوي. وغندوزو لهاد المره لو تان، غادي نخدموا لو تان. كتعرفوا دابا مع لي ماسك تو سكي بودر المشكل انك تستعملي في لابو ديالك. هذا كيبقى لا سوليوشن، كتستعمليه كيتثبت ما كيتحيدش. واخا كديري الماسك ديالك وكتبغي تحيديه ما كتلقايش لا تخاص في الماسك. هادشي هذا باش زوين هاد لو برودوي لو بينيتان و لو لوفتان. شنو الفرق بيناتهم؟ هو انهم بجوج بهم دو ديفيرون دوغري. هاد البينيتان كيجي فوالا كيجي لا كولور ديالو ملي كديري لابليكاسيون على وجهك كيبان غوز شويه فاتح. باغ كونطخ هذا كيجي بحال ان بو دابا لي ليفر. كاين هاد لو غلوس ولا ليكويد ليبستيك ديال اناستازيا بيفرلي هيلز، كاين ديسپونيبل في هاد الشيدز كاملين. هادو كيجيو نيود وهادو كيجيو ان بو بلو فونسي. فوالا اناستازيا بيفرلي هيلز ما عندي ما نقول عليها، فريمون لي روج ليفر ديالهم كيبقاو مده طويله، ما كيتقشروش سون ترانسفير مات، وكيبقاو زوينين على لابو، ماشي كيوليو مخططين اولا شي حاجه مع المده. فريمون الكاليتي ديالهم ستي اول داي. هذا حتى هو ليكويد ليبستيك كيكون كيبقى لي في ديالو مات سون ترانسفير وكيبقى فريمون نهار كامل. ستيلا عندهم لي روجا ليفر فريمون زوينين ديسپونيبل. باقي مالوغوزمون غير في هاد الشيء هادي ديال سيفورا عندهم بليزيور تيب دو فون دو تان. كاين هذا سميتو ميك نو ميستيك، كيجي ستان ستيك كدوريه وكتديري ليه لابليكاسيون عاديه هكا. هي لابليكاسيون ديالو زوين. هو كيجي دو ان فون دو تان اي كوريكتور و كونسيلر لقبل الهالات والكونتور دي زيو. فريمون زوين و لابليكاسيون ديالو ساهله. هذا هو اللي زوين في هذا البرودوي، فاسيل ابليكي بلاصه انك في الليكويد فوالا ديال ريفيرونس ديالو توجور برودوي اوثنتيك من لي ايتازوني. الوغ باش زوين هاد لو برودوي كيف قلت لكم فاسيل في لابليكاسيون، حقاش ماشي كتعاد ديري الفون دو تان في يدك وعاد تهزي عاد ديري لابليكاسيون ديريكتومون كتحلي هكا كتابليكي. فوالا الفون دو تان ديجا راه على لابو ديالك، باقي لك غير تستومبي وفوالا فاسيل فريمون فاسيل اي رابيد سورتو رابيد في لابليكاسيون ديالهم. بالنسبه للبنات اللي كيكونوا مضروبين مع الخدمه ولا قرايه، لو فون دو تان مات بيرفيكسيون. هذا ستان فون دو تان مات صافي كو ملي كديريه بحال دايره البودر، بحال ديجا درتي فون دو تان ودرتي فوقو البودر، يعني ما كيخليش ديك لا بريونس الخايبه ديال لي زويل اللي كيكونوا في لابو اولا شي حاجه هكا كيكون مات. زعما كيف قلت لكم كيهنيكم ميم الا ما كانش عندكم لابو دهنيه بزاف، كيهنيكم ميم من ديك ليطاب ديال لا بودر. هادشي بس زوين، و سورتو بالنسبه للبنات اللي عندهم البشره الدهنيه هذا فريمون زوين. كاين ديسپونيبل في هاد
تو شيدز، كاين بيش وكاين ميل دوري 26 و 29. هذا بور البنات اللي لابو ديالهم فاتحه، وهذا بور البنات اللي شويه متوسطه، يعني ما بعديش على بعضياتهم بزاف. كيف قلت لكم هذا البرودوي الفيني ديالو مات سون ترانسفير، وكيبقى مده طويله. يعني سون ترانسفير يعني مثلا ملي كتجي تسلمي على شي حد في الوجه، ما كيبقاش ما كيطبعش عليه في وجهه، دونك كيبقى ثابت في لابو. والفورمول سون ويل، دونك كيف قلت لكم بالنسبه للبنات اللي عندهم البشره دهنيه، هذا فريمون سوليوشن زوينه بالنسبه لكم. وباش تخليو الفون دو تان ديالكم يبقى مده طويله، ومام الفينيسيون ديال الفون دو تان ديالكم تبان زوينه، وتبان لابو ديالكم صافيه وسموث و رطبه، فريمون رطبه. هذا كيخلي لابو بحال كوم بيبي، بحال سميتو بيبي سكين. هي هذاك الريزولطا غارونتي باينه. هذا شنو الخدمه ديالو، انه كديري اون كوش قبل ما ديري الفون دو تان ديالك، كيعاون باش انه يسد المسام، وكيخلي لا بوف كيف قلت لكم كتبان سموث، كتبان رطبه، ما كيبانوش فيها هذوك لي بوق، كتبان شي طبقه خايبه على لابو، بالعكس كتبان كتحسن فريمون الروندمون والريزولطا ديال الفون دو تان. un produit de chez Maybelline. هاد مرة تانية مع إليغر برو كونسيل اتش دي هاي ديفينيشن كونسيلر. هاد الكوريكتور مشهور فريمون بزاف. علاش؟ حقاش الثمن ديالو ناقص، وحتى الريزولطا ديالو زوين بزاف. غير كوش وحده من كوش وحده، فريمون كوش وحده كتهنيكم وكتصافي كدير خدمتها، بلا ما تبقاي ديري وتعاودي. فوالا الريفيرونس ديالو كريمي بيج. فوالا الريفيرونس ديالو كريمي بيج. كيف قلت لكم كديريه فريمون مره واحده كتستامبي، فوالا راه كاموفلا لك كاع العيوب. ممكن تستعمليه ميم الا كان عندك الكونتور ديال الفم ديالك سمر شويه. بيان سور لي سان هذاك ما نهضروش، كيغطيهم فريمون كيكاموفليهم مزيان. اللي زوين في هاد الريفيرونس هادي، ميم لي في اللي عندهم لابو فاتحه بزاف ممكن يستعملوه كوم كوريكتور، ماشي غير هذا كونسيلر. صافي دير الكوريكتور ملي كيكون عندك مثلا ملي كتمشي كتكون لاكني او شي حبه شي بوطون، ملي كتمشي كتبقى واحد لا تراس مارون، واحد لا تراس زرقاء شويه، كتكون لا كولور ديالها فريمون ما زويناش، ما كتبقاش ديك الحموريه، كتبقى ديك لا تراس ديال الحبوبه. هذا ممكن تستعمليه في الاول كتغطي به، عاد ابري كديري الفون دو تان اللي مناسب لا كولور ديال لابو ديالك. هاد لوبيراسيون اللي كتسمى لا كوريكسيون ديال لي كولور، و هاد لا تكنيك هادي كيخدموا بها لي كرون ميك اب ارتيست، هي اللي كيديروا لي ستار que ça soit في la télé que ça soit في red carpet et tout. هاد لا تكنيك زوينه بزاف وكترياليزا بهاد لو تيب دو كونسيلر. علاش؟ حقاش هو ثقيل، وحتى هاد الدرجه هادي زوينه. بحال مثلا انا لابو ديالي كيجي معاه فريمون هاد لا كولور ديال كريمي بيج pour camoufler كيف قلت لكم اي imperfection كاين في الفيزاج. لو دانيي برودوي اليوم معانا من لا مارك ايطاليان ميلاني، كاين هاد لو ستروب لايت. سي ان هايلايتر ولكن ليكيد، كيكون ساهل في لابليكاسيون، كيتاستومبا دغيا، وممكن ميم كتستعمليه لبليزيور زون في لابو، ماشي غير الفوق ديال الحناك ديالك. كتستعمليه، ممكن تستعمليه على العينين، ممكن تستعمليه في الفم ديالك، فريمون فاستيل في لابليكاسيون، وممكن تستعمليه تكون في بليزيور زون في الفيزاج. هذه الريفيرونس ديالو هي 05 اكلا استيفال سانو غلو.
كيجي هاد لا كولور بحال قلتو دوري، ولكن كتناسب لي في اللي عندهم لا بو كلير. كيف كتعرفوا اللي هايلايتر دوري كيجيو كثر مع البنات اللي عندهم لا بو سمراء. باغ كونطخ هاد الريفيرونس هادي كتجي زوينه مع البنات اللي عندهم لا بو كلير. كانت هذه لا فيديو ديال اليوم. مرحبا بكم في واتساب. الا بغيتو دوزوا لي كوموند ديالكم ولا ميم عندكم شي تساؤل، مرحبا بكم في اي وقت. تقدروا تشوفوا حتى لو سيت ديالنا اللي هو www.aphroditestore.com. لي كوموند كيكونوا الليفرازون ديالهم غراتويت ا بارتير دو 1000 درهم، ومازال كاين جديد في لاشين ديالنا. مرحبا بكم في اي وقت. وحتى ما تنساوش تزوروا لي باج ديالنا في انستغرام @USA_Maroc2 et @Aphroditestore1. ومرحبا بكم، تسناونا في الفيديو الجاي ان شاء الله.